بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك العليم الحكيم. خوتي مرحبا بكم في الدورة التكوينية ديال الكتروميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي. دونك من بعد نسينا بروميير فورماسيون ديال الكتريسيتي شفنا فيها دومون ديال كورون كونتيني كورون التيرناتيف. دابا اون باس نوتر فورماسيون سيغ الالكترو تكنيك. دونك هاد الفورماسيون الكترو تكنيك غادي نشوفو 4 ايتاب. بروميير ايتاب نخدمو سيستيم تري فازي اكيليبري لان كاع لي بارتي ديال الالكترو تكنيك كنستشوفو من ريلاسيون ديال تري فازي. دونك ابري غنشوفو الترانسفورماتور ثم غنشوفو ماشين كورون كونتيني يعني غنشوفو فيه جينيراتريس بارتي ديال جينيراتريس وبارتي موتور وغنشوفو بارتي ديال ماشين كورون التيرناتيف وغنشوفو فيه تا بارتي ديال موتور سانكرون اي موتور اسانكرون. دونك باش نفهمو مزيان هاد الفورماسيون ديال الكتروتكنيك خصنا نكونو ضابطين السيستيم تري فازي كيليبري لانه الريلاسيون ديالهم ملي كنخدمو بهم في كاع لي كور ديال الالكتروتكنيك. دونك ان شاء الله غندوي مباشره في اول كور اللي هو تري فازي équilibré. Donc système triphasé équilibré. On va voir le sommaire. Définition un système triphasé équilibré. On va voir le système triphasé. ثم غنشوفوا le point d'utilisation monophasé et triphasé. يعني فين كنستعملوا monophasé وإمتى كنستعملوا triphasé. ثم غنشوفوا l'avantage par rapport au monophasé. شنو هما لي زافونتاج اللي كيخليونا نستعملوا التريفازي وما كيخليونا نستغناو على المونوفازي. ثم غنشوفوا بريزونطاسيون سيستيم تريفازي نشوفوا مناش كيتكون وكيفاش دير. ثم l'étude de tension triphasée. On va faire l'étude temporelle, l'étude de Fresnel. Représentation temporelle et représentation de Fresnel. On va faire un tracé. ثم غنشوفوا les récepteurs triphasiques équilibrés. شنو هما les récepteurs اللي كيخدموا ليا بالتريفازي مثلا لي بومب ولا لي موتور ولا نابورت ريسيبتور تريفازي. ثم غندرسوا الكوبلاج سواء en étoile soit en triangle. غنشوفوا المونتاج ديالو relation entre les courants يعني اي جي كورون دو لين كورون دو فاز ثم البويسونس ثم لي بيرت جول. اخر ايتاب غنشوفو ريليفمون دي فاكتور دو بويسونس تريفازي يعني غنشوفو في التريانغل غنشوفو في ليطوال. On voit la définition de système triphasé équilibré. Donc système triphasé équilibré هو un système constitué de 3 éléments identiques où les tensions triphasées عندهم le même valeur efficace وكل tension qui est dévase على tension الاخر 2 p sur 3 يعني هاد بي هادي راه ديال راديال ماشي بي بحال الشكل واضح. دونك سيستيم تريفازي هو سيستيم constitué de 3 éléments identiques و chaque tension عنده لا فالور افيكاس ومديفازي الطونسيون الاخر 2 بي sur 3 يعني هادي بالراديال اما بالدوغري بحال هي 120. Voilà un système triphasique équilibré lorsque les 3 tensions possédant la même valeur efficace qui sont des phasages de 2 p sur 3 l'une par rapport à l'autre. Donc شنو السيستم تريفازي؟ واحد السيستم constitué de 3 éléments identiques يعني الاليمون يقدر يكون ريزيستانس يقدر يكون بوبين في لي موتور كنمثلوهم بلي بوبين. Donc les valeurs de tension efficaces وكل tension مديفازي على الاخر ب 2 p sur 3. نتمنى نكون فهمنا définition d'un système triphasé équilibré. Donc d'abord غنشوفوا les points d'utilisation monophasé et triphasé يعني فين كنستعملوا monophasé وإمتى كنستعملوا triphasé. دونك سي كنستعملوا monophasé في الانستالاسيون دوميستيك يعني بحال مثلا في المنازل ديالنا يعني شي حاجه كتخدم ليا دو بون فاز اي نوتر ماشي بحال triphasé عندنا 3 فاز اي نوتر. دونك كنستعملوا المونوفازي في الانستالاسيون دوميستيك بحال الديور ديالنا كنستعملوا المونوفازي. اما التريفازي كنستعملو في الانستالاسيون اندستريال مثلا في الشركات ملي تيكون عندي مثلا لي موتور تريفازي تما خصنا ضروري نستعمل السيستم تريفازي واضح. بروتيكسيون ترونسبور مثلا كيكون عندي ترونسفور كنبغي نديستريبي لينيرجي كنستعمل السيستم تريفازي. دونك فهمني امتى كنستعملو المونوفازي والتريفازي. المونوفازي كنستعملوه في انستالاسيون دوميستيك في الديور ديالنا وفي التريفازي كنستعملوه في الشركات باختصار. دونك دابا غنشوفو لي زافونتاج ديال التريفازي بارابور المونوفازي يعني شنو هما الحوايج اللي كيخليونا اننا نستعملو التريفازي وما نستعملوش المونوفازي. دونك التريفازي كنستعملوه حقاش البويسونس ديالو كبيره سيبيريور دو بليس 50% سيبيريور او ماشين مونوفازي. لي ماشين ديال التريفازي سيبيريور دو بلو دو 50% او ماشين مونوفازي يعني كي البويسونس ديالهم كبيره ب 50% على لي ماشين ديال المونوفازي. هذه الاولى. الثانيه لي بيرت ديال التريفازي قليله على لي بيرت ديال المونوفازي. مثلا استعملنا السيستم تريفازي اكيليبري غادي تنقص لنا شويه ديال لي بيرت غدير لنا شويه ديال البويسونس في لي بيرت غير شويه مقارنه مع المونوفازي. المونوفازي كدير لنا بزاف ديال البويسونس في بيرت جول واضح.
دونك هذا السؤال كيقدر يتلعب حتى في لي زونتروتيان. علاش كنستعملوا السيستم تريفازي ما كنستعملوش مونوفازي في لي سوسيتي؟ كنستعملوه حقاش كتكون عندهم بويسونس كبيره وتما البيرجو كيكونوا قليل. باختصار تري بيان. دونك دابا غنشوفوا البريزونطاسيون ان سيستم تريفازي. يعني السيستم تريفازي كيختلف لنا على المونوفازي بدو فاز زيدين. بالنسبه للمونوفازي كيكون عندنا غير فاز واحد او نوتر. بالنسبه للتريفازي كيكون عندنا 3 فاز: فاز 1 فاز 2 فاز 3 اد نوتر. واضح؟ دونك هنا في الكوبلاج مثلا الكوبلاج اون ايطوال كنستعملوا طونسيون سامبل. هادشي غادي نشوفوه دابا من بعد. دونك طونسيون سامبل هو اللي تيكون عندي ما بين فاز اي نوتر. فوالا فاز نوتر هو هذا في 1. بالنسبه للفي 2 كيكون عندي من فاز 2 نوتر. فاز 3 في 3 هو ما بين الفاز 3 اي نوتر. دونك طونسيون سامبل كيكون واحد طونسيون اونتر فاز اي نوتر. هذا هو طونسيون سامبل. فوالا ديفينيسيون. طونسيون سامبل سي ان طونسيون اونتر فاز اي نوتر. بالنسبه لطونسيون كومبوزي، طونسيون كومبوزي كنستغناو على النوتر ما كنحتاجوش. علاش؟ لانه سي ان طونسيون اونتر فاز اي فاز. فوالا دي فاز 1 فاز 2 فاز 3. دونك اي 1 2 هي واحد طونسيون اونتر فاز 1 فاز 2. اي 2 3 واحد طونسيون اونتر فاز 2 اي فاز 3. اي 3 1 واحد طونسيون اونتر فاز 1 اي فاز 3. دونك طونسيون كومبوزي كنستغناو على النوتر ما كنحتاجوش. Donc voilà la relation entre tension simple et tension composée. Tension composée est égale racine 3 fois tension simple. Tension simple symbole ديالو هو V. Tension composée symbole ديالو هو U. Très bien. Donc d'abord on نشوفوا l'étude de tension triphasée, représentation temporelle. Donc voilà قلنا عندنا 3 tensions عندهم le même valeur efficace. Pour chaque tension déphasage par l'autre de P sur 3. Donc V1 déphasé le V2 de P sur 3. مثلا من لهنا حتى لهنا كاين واحد ديفازاج ديال 2 P sur 3. ميم شوز هنا V3 على V1 هي كاس P sur 3. يعني V2 مديفازي على V1 ب 2 P sur 3 V3 مديفازي على V2 ب 2 P sur 3. يعني V3 مديفازي على V1 كاس P sur 3. يعني ما بين طونسيون طونسيون كاين 2 بي sur 3 بالراديان. اما بالدوغري هي 120 دوغري. دونك فوالا لا طونسيون سون ديفازي 2 بي sur 3 l'une par rapport à l'autre. كل طونسيون ديفازي على الاخر 2 بي sur 3. elles sont la même valeur efficace. on dit que le système est équilibré. donc باش يكون سيستم تريفازي équilibré كتكون عند اي طونسيون سواء في 1 سواء في 2 سواء في 3 كتكون عندهم لو ميم valeur efficace. donc voilà l'équation ديال لي طونسيون. V1 de t égale racine 2 fois v يعني هي u كيف ما شفنا في relation. donc voilà u égale racine 3 fois v. هذه هي relation entre tension composée et tension simple. donc هنايا u هي racine fois v sinus ديال اوميغا t moins 0. v2 de t هو racine 2 fois v sinus ديال اوميغا t moins 2p sur 3. بالنسبة للطونسيون الثالث v de t تيغال racine 2 fois v fois sin اوميغا t moins 4p sur 3. دونك فهمتو دابا الديفازاج فين تيكون؟ الديفازاج ما بين طونسيون والاخر كيكون ب 2p sur 3. في الاول 2p الثاني زدنا جوج ولات لينا 4p sur 3. دونك دابا غنشوفو كيفاش كنتراسيو لي 3 سينيال سينوسويدال. دونك غنخليو نشوفو في هذا الفيديو. دونك دابا غادي نفهمو كيفاش كنديرو تراساج ديال 3 سينيال سينوسويدال. دونك خديت هاد الروبير في طونسيون اي دو تي والمحور ديال الزمن. وهنايا خديت هاديك الدائره المثلثيه اللي قريناها في الليسي باش نذكروا بها. دونك واش عندنا بي سور 6 بي سور 4 بي سور 3. دونك غادي نشوفو كيفاش غادي نحتاجوهم. دونك دابا غادي ناخد السينيال الاول انطراسي بسينيال بسينيال. السينيال الاول ثم الثاني ثم الثالث. دابا عندي السينيال الاول اي دو تي تيغال كوا تيغال اي ماكس سين اوميغا تي. فوالا الكيسيون شنو قال لك؟ الكيسيون سي بوزي اي ماكس تيغال 5 فولت. تراسي لي 3 سينيال. انا عطينا هو لا فالور اي ماكس وبغينا نتراسيو لي سينيال 3. دونك اي 1 دو تي تيغال اي ماكس نعوضو بلا فالور ديالها هي 5 سينيس اوميغا قلنا هي 2 بي سيغ تي فوا تي ديال الزمن. واضح؟ دونك هادي هي المعادله هادي خصنا نتراسي السينيال ديالها في هاد الروبير هذا.
دونك باش كنطراسي السينيال كناخد لي فالور ديال هاد الزمانات، تي سور 4 تي سور 2 3 تي سور 4 تي، كناخد لي فالور ديالهم كنعوضهم في المعادله وكنشوف شحال كيخرج ليا في الاخر، كندير لي بوين وكتقاسي السينيال. دونك حنا غادي نشوفو دابا سيبوزون تي تيغال 0 شحال غادي نلقى اي دو تي، غادي نلقى 5 سينيس دو بي سير تي فو تي، تي باش عوضنا غنعوضوه بزيرو، دونك كتبقى ليا 5 سينيس ديال زيرو، والسينيس ديال زيرو الا كانت عندي زيرو بي درت الاسقاط على المحور ديال السين شحال غادي نلقاها، غادي نلقى زيرو، دونك السين ديال زيرو كتساوي زيرو فو 5 تيغال زيرو. فوالا دونك الا لقيت تي كتساوي زيرو راه اي دو تي خرج ليا زيرو، دونك الا كان تي زيرو راه اي دو تي ميم شوز غادي يخرج زيرو. دونك غندير هاد البوين هنايا، غنشوف دابا تي تيغال تو سور 4، الا كان تي ديال الزمن تي مينوسكيل تيغال تو سور 4 شحال غادي نلقى اي دو تي، غادي نلقاها 5 سينيس دو بي سير تي فوا تي اللي هي تي سور 4، دونك تيغال 5 سينيس شحال غادي نلقى، غنسامبليفي بتي وغنسامبليفي بدو، غتبقى ليا بي سير 2. دونك نجي نشوف هنايا بي سير 2 هي هادي السينيس ديالها هي واحد، دونك السين ديال بي سير 2 تيغال واحد فوا 5 تيغال 5. دونك ملي كانت عندي تي تيغال تي سور 4 لقيت اي دو تي تيغال 5، فوالا لا فالور غنجي ندير واحد البوين هنايا. واضح؟ دونك غادي نشوف دابا تي سير 2 غادي نبقى بحال ما هكا غادي نكمل تي تيغال تي سير 2، غادي نلقى اي دو تي تيغال 5 سينيس دو بي سير تي فوا تي سير 2، غادي نلقى سينيس انسامبليفي بتي و 2 تبقى ليا بي، دونك السينوس ديال بي هي هادي، جيت الاسقاط على المحور ديال السينوس كنلقاها زيرو، السين ديال بي تيغال زيرو فوا 5 تيغال زيرو، دونك تي سير 2 ميم شوز لقيتها زيرو. دونك ملي كانت هادي تي تيغال تي سير 2 اي دو تي لقيتها زيرو. واضح؟ تري بيان. دونك دابا غنشوف 3 تي سور 4، الا كانت عندي تي تيغال 3 تي سير 4 اي دو تي تيغال كوا تيغال 5 سينيس دو بي سير تي فوا 3 تي سير 4. دائما هذيك تي مينوسكيل هي كنعوضها بلي فالور ديال هاد المحوريه الزمان، وكنحسب شحال كيخرج ليا هي 5، دونك غنسامبليفي بتي وغنسامبليفي بدو غتبقى ليا 3 بي سير 2، دونك سينيس ديال 3 بي سير 2 نشوف الدائره المثلثيه عندنا بي سير 2 2 بي سير 2 3 بي سير 2، دونك هي السينيس ديال 3 بي سير 2 هي ناقص 1، ناقص 1 فوا 5 تيغال موان 5. واضح؟ دونك قلنا 3 تي سور 4 لقيناها موان 5. دابا باقي لينا تي، الا كانت عندي تي مينوسكيل تيغال تي غادي نلقى طونسيون اي دو تي تيغال 5 سينيس دو بي سير تي فوا تي، تيغال 5 سينيس غادي نسامبليفي في تي تبقى ليا 2 بي، دونك عندي هنا دير مثلها بي ها هي 2 بي، الا درت الاسقاط على السينوس غادي نلقاها زيرو، زيرو فوا 5 تيغال زيرو، دونك تي لقيتها ميم شوز زيرو. فوالا دابا غادي نوصل ما بين النقاط. دونك شفتو الفردان كيخرج لي 0 5 0 ناقص 5 0 5 0 ناقص 5 0 5 0 ناقص 5، دونك فوالا غادي يبقى دائما يتساوي لي ان فوا كندير واحد تي كيبقى غير يتساوي ليا. فوالا دابا تخاصينا السينيال الاول اللي هو اي ماكس تيغال سين اوميغا تي، ميم شوز غنديرو بالسينيال الثاني هي اي دو تي تيغال اي ماكس سين مديفازي ب 2 بي سير 3 هي اوميغا تي موان 2 بي سير 3. في الاول كانت عندنا ديفازاج تيغال زيرو، دابا الديفازاج عندنا هو موان 2 بي سير 3. دونك السينيال الثاني on a i de t est égal e max sinus oméga t moins 2p sur 3. Donc t égal e max قلنا هي 5 sinus oméga هي 2p sur t fois t moins 2p sur 3. دونك الديفازاج الاول قلنا كان عندنا زيرو، كان عندنا غير اوميغا تي، ما كانش عندنا ناقص شي لونغل. دابا داك الديفازاج اللي هو 2 بي سير 3،
ديفازاج ديال الطونسيون الثاني باش نديفازا للاول، هو بهاد لونغل هادي هي دو بي سير 3. غادي نشوفو تا هو كيفاش غادي نتخاسيو. دونك غادي نديرو نفس الطريقه اللي درنا في الاول. الا كان عندنا تي زيرو تيغال زيرو، شحال غادي نلقى اي دو تي؟ غادي نلقاها هي 5 سينيس دو بي سير تي فوا تي غادي نعوضها بزيرو موان دو بي سير 3. دونك غتبقى ليا هي 5 سينيس ديال موان دو بي سير 3. فوالا ها هي دو بي سير 3، هادي هي موان دو بي سير 3. الا درنا السينوس ديالها هي موان غاسين 3 سيغ 2 فوا 5 تيغال موان 4,33. دونك لو جيتي بحال ما كدرتو بالكالكولاتريس غدير سينيس ديال موان دو بي سير 3. دونك هاهي موان غاسين 3 سيغ 2 دونك فوا 5 هي موان 4,33. دونك الا عرفتو تخدمو بالدائره المثلثيه مزيان، ما عرفتوش تستعملو كالكولاتريس باش تخرج لكم الفالور مضبوطه. واضح؟ دونك نفس الطريقه غادي نكملو بحال ما كنبقاو غنعوضو بالحساب حتى غادي نوصلو تي تيغال 5 تي سيغ 4. فوالا 5 تي سيغ 4 هي هادي. شحال غادي نلقى اي دو تي؟ 5 سينيس دو بي سيغ تي فوا تي اللي هي 5 تي سيغ 4 موان دو بي سيغ 3. دونك غادي نسامبليفي بالتي وهنايا بالتي 2 غتبقى ليا 5 بي سيغ 2 موان 2 بي سيغ 3 تيغال 5 سينيس 11 بي سيغ 6. دونك فوالا غنديرو كالكول ديال الكالكولاتريس. دونك تخرج لينا موان 2,5. دونك كيف ما شفتو لا فالور تخرج لنا موان 4,33 موان 2,5 4,33 و 2,5 موان 4,33 موان 2,5 يعني جوج مرات 4.33 2.5 مرة كتكون سالبة مرة كتكون موجبة. دونك فوالا كناخدو هاد النقاط. الا كانت عندي تي تيغال زيرو نلقاي الطونسيون دو تي هي موان 4,33 هاهي 4,33 فوالا. و الا كانت عندي تي تيغال تي سور 4 غادي نلقاها موان 2,5 فوالا موان 2,5. ميم شوز هنايا 4.33 بالنسبة ل تي سيغ 2 فوالا 4.33 بالنسبة ل تي سيغ 2 و 2,5 بالنسبة 3 تي سيغ 4 2,5 بالنسبة 3 تي سيغ 4 و عندي موان 4,33 بالنسبة ل تي. فوالا دونك هنا كنبدا نوصل في النقاط بحال كيف درت في السينيال الاول. دونك اون فوا كندير موجه وحده الشيء الاخر كنبقى نعاود بحال كيبقى يتعاود نفسه هو النيت. فوالا دونك دابا باقي لنا سينيال واحد اللي هو اي 3 دو تي تيغال اي ماكس سين ديال اوميغا تي موان 4 بي سر 3. يعني حتى هو كنديرو نفس القضيه، كناخدو ليكواسيون ديالو كنعوضو اي ماكس ب 5 وكنعوضو هاد تي هادي بهاد لي فالور هادو كنقصوها من 4 بي سر 3 ديال لونغل كنشوفو شحال غادي يخرج لينا. دابا غناخد طونسيون اي 3 اون اي 3 دو تي تيغال اي ماكس سينيس اوميغا تي موان 4 بي سير 3. قلنا اي ماكس هي 5 سينيس اوميغا هي 2 بي سور تي فوا تي موان 4 بي سير 3. دونك الا كانت عندي تي ناخد اول قيمه تيغال 0 شحال غادي نلقى اي دو تي تيغال هي اي ماكس اللي هي 5 سينيس 2 بي سير تي فوا تي اللي هي 0
moins 4p sur 3 est égal 5 sinus moins 4p sur 3 حقا 0 في هذا غادي تمشي دونك نشوف 4p sur 3 شحال كتب دونك الا جينا نشوف الدال المثلثيه تيغال ناقص غاسين 3 سيغ 2 دونك فوا 5 تولي لي هي موان 4,33 واضح désolé 4,33 même chose par rapport la valeur الثانيه اللي هي t sur 4 on a u de t est égal 5 sinus 2p sur t fois t minuscule غادي نعوضو هي t sur 4 moins 4p sur 3 donc on simplifie t on simplifie 2 غتبقى ليا p sur 2 moins 4p sur 3 donc c'est égal sin 5 sinus قلنا هي p sur 2 moins l'angle اللي هي 4p sur 3 غتبقى ليا هي 5 sinus moins 5p sur 6 donc la valeur تخرج ليا هي moins 2,5 دونك ميم شوز غنبقى ندير بحال هكا نبقى لي فالور غندير الاول 4,33 الفالور الثانيه هي ناقص 2,5 لا فالور الثالثه هي moins 4,33 لا فالور الرابعه هي 2,5 والخامسه هي 4,33 دونك هادي بوغ تي تيغال تي دونك اون فوا كنفهموا الميثود كنبقاو غنديرو بحال هكا دونك مبغيتش كنمشيو نضيعوش الوقت دونك دابا غادي نبداو نمثل في لي بوين دونك اول فالور لقينا هي 4,33 فوالا 4,33 بالنسبه للفالور الثانيه لقيتها موان 2,5 فوالا موان 2,5 الثالثه ناقص 4,33 هي تي سيغ 2 هنا ناقص 4,33 بالنسبه ل 3 تي سيغ 4 تخرج لي 2,5 وبالنسبه للتي تخرج هي 4,33 فوالا 4,33 دونك جيت نوصل بين النقاط يخرج لي السينيال بحال هكا فوالا دونك اون فوا كنطراسي ديال حتى تي الشلوغ كيبقى غير يتعاود ليا دونك دابا واضح كيفاش كنديرو طراساج ديال سينيال سينوسويدال تري فازي دونك كناخدو ليكواسيون ديالهم وكنعوضو بهاد لي فالور تي سور 4 تي سور 2 3 تي سور 4 تي كنعوضوهم في هاد الزمان هذا كنحسبو المعادله كنشوفو الخارج غادي يخرج لنا وكنتراسيو لي بوين ابري كنديرو السينيال ديالنا دونك نتمنى نكونوا فهمنا مزيان كيفاش كنديرو طراساج ديال سينيال سينوسويدال تري فازي دونك نكمل الكور ان شاء الله فوالا دوك من بعد ما فهمنا كيفاش كنتراسيو لو 3 سينيال سينوسويدال تري فازي غنشوفو دابا ريبريزونطاسيون فرينيل دونك ريبريزونطاسيون فرينيل باغ اكزومبل في الفي 1 كان الديفازاج ديالو تيكون زيرو يعني كيكون بحال هكا الا بغيت في 3 قلنا 2 بي سر 3 يعني بالدوغري هي 120 مثلا نشد الناس في دائره غادي ندير واحد الزاويه هنا غادي نلقى هادو 120 ميم شوز هنا الا درت واحد الناس في دائره غادي نلقى هنا 120 فوالا هادي ريبريزونطاسيون دو فرينيل دابا غنشوفو ريسيبتور تريفازي اكيليبري شنو هو ريسيبتور تريفازي ريسيبتور تريفازي سو سون لي ريسيبتور كونستيتيو 3 إيليمون ايدونتيك يعني ريسيبتور تريفازي كيتكون لي واحد 3 ديال ليليمون متماثلين بحال مثلا الا كانوا 3 بوبين كيكون عندهم لو ميم لاندكتونس كانوا ريزيستونس عندهم نفس الفالور ديال اون واضح دونك دائما كيكون عندهم لو ميم فالور يعني ايدونتيك متماثلين بحال سوا بوبين سوا كوندونساتور سوا ريزيستونس نابورت كيل دونك ريسيبتور تريفازي سو سون دي ريسيبتور كونستيتيو 3 إيليمون ايدونتيك كيتكون عندي من 3 ديال ليليمون كيكونوا بحال متماثلين équilibré car les 3 éléments sont identiques. C'est-à-dire équilibré. C'est un récepteur triphasé équilibré.
دونك دابا غنشوفو شنو هو الكورون دو فاز السامبول ديالو وكورون دو لين السامبول ديالو وغادي نشوفو الرولاسيون بيناتهم. دونك الكورون دو لين السامبول ديالو هو اي، هو اللي كيكون جايني من لاليمونطاسيون من لا لين. مثلا الا شفتو في برا في المنازل ديالكم غتشوفوا واحد السلك دايز من قدام الدار، دونك هذاك السلك جاي من الريزو، هذا كيتسمى كورون دو لين، هذاك هو الكورون دو لين. اما الكورون دو فاز هو اللي كيدخل ليا الريسيبتور. دونك دائما الكورون اللي كيدخل لي ريسيبتور سكون ابل كورون دو فاز، والكورون اللي كيجيني من لاليمونطاسيون يعني من الريزو اللي برا كيتسمى الكورون دو لين. عرفنا دابا شنو هو الديفيرونس بين الكورون دو لين والكورون دو فاز. دونك السيمبول ديال الكورون دو لين هو اي، والسيمبول كورون دو فاز هو جي. واضح؟ دونك نقراو الديفينيسيون. Courant par phase symbole G. C'est le courant qui traverse les éléments Z des récepteurs triphasiques. Donc on a le courant de phase ou le courant qui est داخل ليا الريسيبتور. بالنسبة للكورون دو لين سي لو كورون دو لي فيل دي ريزو تريفازي، يعني هو الكورون اللي كيكون جاي من لاليمونطاسيون من برا يعني من الريزو. واضح؟ دونك دابا غادي نشوفو الكوبلاج. دونك هاد لابارتي مهمة بزاف، يعني كنحتاجوها في لابارتي ديال كنحتاجوهم بزاف في ليكزيرسيس. دونك خاصنا نكونو ضابطين مزيان الكوبلاج. كوبلاج اون ايطوال، فوالا ديال البريزونطاسيون ديال الكوبلاج ايطوال، هادي هي اللي كتشوفوها نتوما في الكلاس وكيدير لكم بروف بحال هاد الشكل هذا. كتكون عندي 3 زيليمون قلنا ايدونتيك. فوالا كورون دو لين هذا هو اللي كيجيني من لاليمونطاسيون. بالنسبه هنايا اللي كيدخل لي ريسيبتور هو الكورون دو فاز جي. دونك في ليطوال لو كورون اي تيغال لو كورون جي، يعني كورون دو لين تيغال كورون دو فاز. عقلوا عليها، في ليطوال كورون دو لين تيغال كورون دو فاز، لان الكورون اللي كيجيني من الريزو هو الكورون اللي كيدخل ليا الريسيبتور. دونك اي تيغال جي. واضح؟ دونك هنايا كنديرو في، وقلنا في هو السيمبول ديال الطونسيون سامبل، وقلنا الطونسيون سامبل هو واحد الطونسيون اونتر فاز اي نوتر. فوالا هاد البوبين هادي، هاد زد باغ اكزومبل نعتبرو كبوبين، فهاد البورن هذا عندها فاز داخل ليها فاز، وفهاد البورن عندها نوتر. دونك ميم شوز هاد البوبين حتى هي هنايا عندها نوتر وهنايا داخل ليها فاز، نفس الشيء هادي هي عندها نوتر وهادي هي عندها فاز. فوالا دونك هنايا كان صافي بالنسبه للكوبلاج. دونك غادي نفهمو مزيان في هذا الفيديو هذا، نخليكم نشرحو مزيان الكوبلاج ايطوال ونكملو الفيديو. دونك دابا غادي نفهمو مزيان الكوبلاج اون ايطوال. دونك كيف ما كتشوفوا في الكور ديما هذه هي البريزونطاسيون ديال بريزونطاسيون كوبلاج اون ايطوال. دونك هنا كيكون عندي لي كورون فاز 1 فاز 2 فاز 3. دونك هذا كيكون هو النوتر ستيل موغير. فوالا النوتر كورون اي 1 كورون اي 2 وكورون اي 3. دونك كيف ما شفنا في البروميير فورماسيون قلنا لو كورون طونسيون كيكون انفيرس. دونك هذا هو لو طونسيون في 1 طونسيون طونسيون في 1 طونسيون في 3 طونسيون في 2. دونك في الكوبلاج اون ايطوال كيكون عندنا طونسيون سامبل. علاش؟ لان شاك اليمون كيكون عندنا اونتر فاز اي فاز. باغ اكزومبل عندنا هنايا ار ار ار. دونك هاد ار الاولى عندنا ما بين فاز اي نوتر. فوالا فاز، الطرف الثاني كاين نوتر. ريزيستونس الثالثه عندنا هنايا فاز النوتر باردون، وهنايا كاين فاز وهنايا كاين نوتر. ريزيستونس هادي هي عندها نوتر اي فاز. دونك شاك اليمون اونتر فاز اي نوتر. دونك الكوبلاج اون ايطوال كيكون عنده طونسيون سامبل، لان الطونسيون سامبل هو الطونسيون تيكون اونتر فاز اي نوتر. دونك رولاسيون اونتر فاز اي نوتر اي تيغال كوا غاسين 3 فوا طونسيون سامبل. تري بيان. دونك بالنسبه للرولاسيون اونتر لي كورون، رولاسيون اونتر لي كورون قلنا الكورون دو لين هو الكورون ديال لاليمونطاسيون، يعني هو اللي كيكون جاينا من الفاز، والكورون دو فاز هو الكورون اللي كيدخل لنا الريسيبتور. دونك هنا في ليطوال كنشوفوا بان الكورون اللي كيدخل لينا من الكورون اللي كيجي من لاليمونطاسيون ما هو نفس النيت اللي كيدخل لينا الريزيستونس. دونك الكورون دو لين تيغال كورون دو فاز. واضح؟
Donc, nous avons couplage en étoile. Un couplage en étoile constitue trois éléments identiques. Donc, il y a les trois phases. Phase 1, phase 2, phase 3. On a neutre. Donc, on a les tensions entre les bornes et les bobines, ou bien la résistance, on a tension simple. V1, V2, V3. علاش tension simple؟ حقاش يكون لي ما بين phase et neutre. كنا في البريزونطاسيون فيزيك ديال تريفازي ديال التونسيون تريفازي قلنا التونسيون سامبل هو تونسيون اونتر فاز اي نوتر، تونسيون كومبوزي هو تونسيون اونتر فاز اي فاز. دونك هنا عندنا اونتر فاز اي نوتر، فوالا فاز فوالا اي نوتر، ميم شوز بارابور هادي نوتر اي فاز، هادي حتى هي نوتر اي فاز. دونك قلنا في الكوبلاج اون ايطوال كيكون عندنا تونسيون سامبل، ريلاسيون اونتر تونسيون سامبل اي تونسيون كومبوزي U تيغال غاسين 3 فو في. وبالنسبه ريلاسيون اونتر لي كورون قلنا الكورون دو لين يعني اي هو الكورون ديال لاليمونطاسيون، والكورون اللي كيدخل ليا الريسيبتور كيتسمى الكورون دو فاز. دونك الكورون دو لين اللي كيجي من لاليمونطاسيون هو نفسه اللي كيدخل ليا الريسيبتور، دونك الكورون دو لين تيغال الكورون دو فاز. واضح؟ دونك دابا غنكتبوا واحد القاعده بالنسبه للكوبلاج اون ايطوال وعقلوا ليا مزيان. Donc, la tension entre les bornes de chaque bobine, c'est la tension simple, parce que c'est la tension entre phase et neutre. La tension entre les bornes de chaque résistance. C'est la tension tension simple, parce que c'est la tension entre phase et neutre. Voilà. Donc la tension entre les bornes de chaque résistance, c'est la tension simple, parce que c'est la tension entre phase et neutre. Donc فانا مزيان دابا شنو هو الكوبلاج اون ايطوال. دونك كوبلاج اون ايطوال كيكون عندي عليه هذا الشكل. دونك هذا هو الشكل اللي كتشوفوا في الكور، مازال ما شفناش بالنسبه كيفاش كندير كوبلاج اون ايطوال بالنسبه للموتور. واضح؟ دونك دابا غادي ندوزو للبارتي الثانيه، هي ملي تيكون عندنا في مثلا البلاكابون ديال الموتور. دونك بلاكابون نحاول نشرحها هنا. هنايا فاز 1 فاز 2 فاز 3. دونك هذا نسميه النوتر. فوالا هادي هي لاليمونطاسيون. بالنسبه للبلاكابون كيكون عندي 3 بوبين، واضح؟ دونك هادي هي البلاكابون ديال الموتور، كيكون عندي 3 بوبين على هاد الشكل، كيكونوا عندي 6 ديال لي بون I1 I1 V1 W1 I2 V2 pardon I2 V2 W2. donc W مع W هنا V1 مع V2 هنا I1 مع I2. واضح؟ دونك هادي هي البلاكابون. دابا غنشوفو كيفاش غنديرو كوبلاج اون ايطوال. دونك فهاد لي بورن هادو كندخلو لاليمونطاسيون. دونك هذا اي 1 غندخل ليه فاز 1، هذا غندخل ليه فاز 2، هذا غندخل ليه فاز 3. دونك دابا كيفاش كندير كوبلاج اون ايطوال؟ كندير لي باغيت، ولكن هاد لي باغيت ما بيناش كنديرهم. بالنسبه للايطوال كنديرو بحال هكا. فوالا الكوبلاج اون ايطوال. دابا كيقول لي علاش مثلا درتي هاد البوبينات بحال ماكا. دونك هادو نورماليزي، هادوك اللي دوك الناس اللي كيفابريكيو سوا لي سوسيتي ولا لي زونتربريز اللي كيفابريكيو لي موتور اسانكرون هما اللي تيديروا هاد الشكل هذا، ماشي انا اللي درتو. دونك الناس اللي كيديروا الفابريكاسيون ديال لي موتور هما اللي اتفقوا على انهم يديروا لينا بحال هاد الشكل، هادي مع هادي، هادي مع هادي، وهادي مع هادي. واضح؟ دونك بالنسبه للكوبلاج اون ايطوال هادو كنديروا هادو سميتهم لي باغيت. واضح؟
كنديرو واحد لي باغيت اونتر هاد البورن وهاد البورن وهاد البورن وهاد البورن. تري بيان. دونك هاد البورن هاد فين كنديهم نوتر. دابا كيف ما شفنا هنايا قلنا شاك ريزيستونس عندنا اونتر فاز اي نوتر. مثلا هادي هي فاز اي نوتر، هادي تي هي نوتر اي فاز، هادي تي هي نوتر اي فاز، راه ميم شوز هنايا. دونك مثلا شديت هاد البوبينه، ها هو عندنا هنا الفاز، وفي الطرف الثاني كاين هاد الاحمر كامل. هاد الاحمر فين غادي؟ غادي ليا النوتر. نشدو هاد البوبينه الثانيه، هنا الطرف الاول غادي للفاز، الطرف الثاني غادي ليا النوتر. ميم شوز البوبين الثالثه، هنايا غادي ليا الفاز وهنايا راه غادي ليا النوتر. واضح؟ دونك شاك بوبين عندنا اونتر فاز اي نوتر. دونك يدخل ليا طونسيون سامبل. دونك هاد هي القاعده اللي بغيتكم تعقلوا عليها في الكوبلاج اون ايطوال. دونك شاك بوبين كيكون عندنا طونسيون سامبل، ماشي بحال التريانغول غادي نشوفوه من بعد تاهو. دونك نتمنى نكونوا فهمنا مزيان شنو هو الكوبلاج اون ايطوال. دونك غادي نعاود لكم البريزونطاسيون كوبلاج اون ايطوال كيف ما كتشوفوه في الكور ولا كيف ما تيدير لكم بروف في الكلاس. هذا هو البريزونطاسيون ديال الكوبلاج. فوالا. دونك في الكوبلاج اون ايطوال كيكون عندنا شاك اليمون، يعني قلنا تري فازي وان سيستيم كونستيتيو 3 اليمون ايدونتيك. 3 اليمون يعني 3 ريزيستونس او بيان 3 بوبين. في الموتور كنمثلو هادو بلي بوبين. دونك هنا في الكوبلاج اون ايطوال باش نفهمو كنديرو لي ريزيستونس. واضح؟ دونك ريزيستونس الاولى عندي فاز اي نوتر، ريزيستونس الثانيه عندي فاز اي نوتر، ريزيستونس الثالثه فاز اي نوتر. دونك قلنا شاك طونسيون دو بورن ديال شاك ريزيستونس هو طونسيون سامبل. دونك رولاسيون انتر طونسيون سامبل و طونسيون كومبوزي هو اي تيغال غاسين 3 فوا في. تري بيان. دونك قلنا الكورون انتر كورون دو فاز، رولاسيون انتر كورون دو فاز و كورون دو لين بالنسبه للإيطوال U تيغال G. دونك اللي نعقلو عليه مزيان لو طونسيون انتر لي بورن دو شاك ريزيستونس لو طونسيون سامبل. طونسيون انتر لي بورن دو شاك ريزيستونس هو واحد طونسيون سامبل. علاش؟ حقاش ما بين الفاز و نوتر. تما عقلنا عليه مزيان. دونك بالنسبه للبلاكابون ديال الموتور، الا بغينا كيفاش كندير الكوبلاج ايطوال الكوبلاج تريانغول. دونك دابا الكوبلاج ايطوال حنا يلاه بدينا في الكوبلاج ايطوال، من بعد غنشوفو الكوبلاج تريانغول. دونك بالنسبه اللي بغيت ندير كوبلاج ايطوال كندير واحد لي باغيت بحال هكا على هاد الشكل هذا. بالنسبه للكوبلاج تريانغول غادي نوقفوهم، غادي نشوفوهم من بعد. دونك كنديرو هادو كيتسموا لي باغيت. علاش؟ خاص اي بوبين تكون عندها ما بين فاز اي نوتر. دونك هادي غادي الفاز، هادو كامل خصهم يمشيو النوتر. دونك عقلوا على هاد الشكل هذا. دونك دابا نكملوا الكور ان شاء الله. دونك هنايا رولاسيون انتر لي كورون، انتر لو كورون دو فاز و كورون دو نوتر. دونك ديجا شرحناها قلنا في ليطوال الكورون دو لين كي ايكال الكورون دو فاز، لان الكورون كيليم لاليمونطاسيون هو الكورون اللي كيدخل ليا الريسيبتور. دونك هنايا لي بويسونس، هنايا بوغ ان فاز دي ريسيبتور لا بويسونس اكتيف بي ان تيغال طونسيون سامبل فوا لو كورون فوا لو فاكتور دو بويسونس. دونك فوالا هاد رولاسيون، ولكن حنا ما غاديش نشدوهم هنا ونقلوهم ونحفظوهم، خصنا نفهموهم ونشوفو الديمونستراسيون ديالهم كيفاش تحصلنا على هاد الرولاسيون هادي. فوالا. دونك غادي نخليو هاد الفيديو باش نفهمو مزيان. دونك دابا غادي نفهمو كيفاش كنحصلو الرولاسيون ديال بويسونس طول الكوبلاج اون ايطوال. دونك ديجا شفنا في الفيديو اللي فات لا بريزونطاسيون ديال الكوبلاج اون ايطوال عندنا هو هذا. دونك بالنسبه للبويسونس بي قلنا شفنا في البارتي ديال المونوفازي بي تيغال لا طونسيون فوا لو كورون فوا لو فاكتور دو بويسونس. دونك دابا ناخذو بوغ ان اليمون، يعني الريزيستونس الاولى الطونسيون ديالها هو في 1 فوا لو كورون اللي غيدخل ليا هو اي 1 فوا لو فاكتور دو بويسونس. ما حنا بغينا البويسونس ديال ريسيبتور كامل، يعني ديال 3 زيليمون ديال تري فازي. ما بغيناش البويسونس ديال المونوفازي، ديجا شفنا في لابارتي ديال المونوفازي. دابا حنا كنخدمو في تري فازي، انا عندي 3 فاز، فاز 1 فاز 2 فاز 3. بغينا البويسونس ديال واحد الريسيبتور تري فازي، كيفاش كنحصلوا لا رولاسيون ديالو. تري بيان. دونك عندي بالنسبه لان اليمون بي تيغال طونسيون في 1 فوا لو كورون اي 1 فوا فاكتور دو بويسونس. بغينا بوغ 3 زيليمون نضربو فوا 3 فوا في 1 لو كورون اي 1 فوا لو فاكتور دو بويسونس. مي ماشي دي رولاسيون فينال، حنا كنخدمو بالطونسيون كومبوزي. دونك هنا عندي طونسيون سامبل، وديجا شفنا لا رولاسيون انتر طونسيون سامبل و طونسيون كومبوزي. U تيغال غاسين 3 فوا طونسيون سامبل.
tension composée égale racine 3 fois tension simple. U égale racine 3 fois V. Très bien. C'est-à-dire V égale la tension composée sur racine 3. Donc d'abord, on va نعوضوا هاد V بهاد الرولاسيون هادي. P égale 3, V قلنا هي tension composée sur racine 3 fois le courant I1 fois facteur de puissance. Donc هنايا 3 راه هي racine 3 carré, حنا غادي نوضحوها مزيان. Fois la tension composée sur racine 3 fois le courant I1 fois le cos phi. Donc racine 3 carré هي racine 3 fois racine 3 fois la tension composée sur racine 3 fois le courant I1 fois cos phi. دابا غنسامبليفي براسين 3. ها هي racine 3 غتمشي ليا, هادي غتمشي, غتبقى ليا racine 3 وحده fois la tension composée fois le courant de ligne fois le facteur de puissance. Donc il y a la puissance pour un récepteur très facile. Puissance active pour le récepteur très facile. هذه هي الريلاسيون فينال. دونك عقلنا عليه مزيان, عرفنا دابا حنا كنشوفو ليكزيرسيس ولكن ما عرفناش الديمونستراسيون ديالها كيفاش تلقينا بي تيغال غاسين 3 فوا الطونسيون كومبوزي فوا الكورون دولين فوا كوسي. دونك دابا فهمناه مزيان. كنا عندنا هو الكوبلاج اون ايطوال بالنسبه ان اليمون البويسونس راه هو الطونسيون فوا الكورون فوا الفاكتور دو بويسونس. هادشي شفناه في المونوفازي. يعني الطونسيون بوغ ان اليمون هو الطونسيون ديال هاد ريزيستونس فوا الكورون اللي غيدخل ليها فوا الفاكتور دو بويسونس هي هادي. مي بالنسبه ل 3 زيليمون يعني التريفازي كنضربوه في 3, يعني هادي زائد هادي زائد هادي 3 ديال لي 3 اليمون. دونك فوالا 3 فوا في فوا اي فوا كوس في, يعني 3 بي. يعني مثلا سمينا هادي بي 1, هاديك اللي بغينا بي تيغال 3 بي 3 بي 1. Voilà P1 égale V1 fois le courant I1 fois cos phi. Donc P total ديال récepteur كامل triphasé égale 3 puissance ديال un élément اللي هي V1 fois I1 fois cos phi 1. Donc voilà, كنبدل relation ما بين, كنشوف نخدم بالرولاسيون entre tension simple et tension composée. هنا كيكون عندي tension simple ديال un élément, دابا غندير tension composée. هذه الرولاسيون ديالها خرجت tension composée هو racine 3 fois V. ولقيت الرولاسيون ديالي فينال. واضح. دونك ميم شوز بارابور بويسونس رياكتيف و بويسونس ابارون. بالنسبه للبويسونس رياكتيف اون كيلون تيغال كوا تيغال طونسيون بالنسبه لان ريسيبتور هو V1 فوا لو كورون I1 فوا سينيس في. دونك Q pour 3 éléments تيغال 3 Q1 تيغال 3 V1 I1 سينيس في, يعني تيغال 3 وقلنا في هو U sur racine 3 U sur racine 3 فوا الكورون I1 فوا سينيس في. يعني هنايا 3 راه هي غاسين 3 كاري, غنسامبليفي براسين 3 كيما درتنايا, غتبقى لي غاسين 3 فوا لو طونسيون I فوا الكورون فوا سينيس في. دونك هي البويسونس رياكتيف. بالنسبه لا بويسونس ابارون راه هي غاسين 3 فوا لو طونسيون فوا الكورون, ou bien S égale racine P carré plus Q carré. دونك فهمنا مزيان دابا البويسونس اكتيف والبويسونس رياكتيف كيفاش حصلنا على العلاقه ديال غاسين 3 فوا اي فوا اي فوا سينيس في. بالنسبه للبويسونس اكتيف هي غاسين 3 فوا لو طونسيون كومبوزي فوا الكورون دو لين فوا لو فاكتور دو بويسونس. دونك من بعد ما شفنا البويسونس غادي نكملوا الفيديو. D'abord, les pertes par liquide joule. Considérons que le parti résistif du récepteur. Donc voilà la représentation du couplage en étoile. Donc pour une phase, récepteur per joule égale R I au carré. حنا كنعرفوا ان البير جول هو ريزيستونس فوا اي او كاري, يعني هاد الريزيستونس هادي فوا الكورون اللي غيدخل ليها ار اي او كاري. مي دابا بغينا بور 3, حنا عندنا سيستيم تري فاز, يعني بغينا بور 3 فاز, يعني بير جول égale 3 بي جي 1, يعني هي 3 ار اي او كاري. هذه بالنسبه للكوبلاج اون ايطوال. بعد ليكزيرسيس كيقول لك كالكولي لي بيرت جول بور كوبلاج اون ايطوال اونتر دو بورن. الا قال لك اونتر دو بورن فوالا لا ريلاسيون بير جول تيغال 3 سير 2 ار اي او كاري. دونك غادي نخليكم مع الفيديو باش نفهموا مزيان ثم نكمل. دونك دابا وصلنا لواحد البارتي هي مهمه بزاف, هي ديال البيرت جول. دونك هاد البيرت جول دائما كيكون في ليكزيرسيس كيقول كالكولي لي بيرت جول
مي خاصك تعرف واش الكوبلاج اون ايطوال ولا كوبلاج اون تريونغل، لان البير جول كيختلف ما بين ليطوال وما بين تريونغل، وكيختلف كذلك ما بين ان اليمون وما بين اونتر دو بورد. كيكون مثلا كالكيلي لا بير جول اونتر دو بورد، كاينه رولاسيون ديال بوحدها، وملي كيقول كالكيلي بير جول وكيحبس هنايا كاينه رولاسيون بوحدها. دونك هنا البير جول بور كوبلاج اون ايطوال، بير جول هو ريزيستونس، يعني بحال البوستونس ديال اللي كنحسبو في الكونتيني، هي ار اي او كاري، ريزيستونس فوا لو كورون اللي كيدخل ليها اي او كاري. تري بيان. مي دابا قال لك كيقول لك كالكيلي لي بير جول اونتر دو بور. بار اكزومبل هنايا عندي فاز 1 و فاز 2، شحال لقيت من ريزيستونس؟ لقيت دو ريزيستونس، دونك بير جول اونتر دو بور ار بريم تيغال دو ار. فوالا بورن ها بورن، شحال لقيت هنا من ار؟ لقيت دو ار. مثلا شديت هاد البورن وشديت هاد البورن، ها وحده ها جوج وغادي نوصل، دونك دو ار. الا خديت هاد البورن وهاد البورن، ها ار وها ار، دو ار. تري بيان. دونك بير جول هنا بور ان بورن هي ار اي او كار، ياك نخليو هاد العلاقه بلاتي. بور ان اليمون بير جول هي ار اي او كار، مي بور 3 اليمون يعني تري فاز، عندنا ريسيبتور تري فازي، انا عندنا 3 فاز، دونك بير جول هو 3 ار اي او كار. دونك الا قالك بير جول بور كوبلاج اون ايطوال كدير بير جول هي 3 ار اي او كار، واضح. مي الا قالك دابا اونتر دو بور كدير بير جول تيغال 3 ار، ولكن هاد ار هادي خاصك تجبدها من هاد الرولاسيون ديال اونتر دو بور. عندنا ار هي ار بريم سيغ دو، دونك هي ار بريم سيغ دو اي او كاري، يعني هاد ار عوضتها في هاد الرولاسيون اللي جبدتها. دونك هادي بير جول، بير جول بور كوبلاج اون ايطوال اونتر دو بور. دونك غادي نكتب هنايا بير جول اونتر دو بورن بور كوبلاج اون ايطوال. بيرت جول تيغال 3 بريم سيغ 2 اي او كاري. فهمناها مزيان. وإلا قالك بير جول ما قالش هو اونتر دو بورن، إلا قالك غير بيرت جول بور كوبلاج اون ايطوال، غادي لي بير جول تيغال 3 ار اي او كاري. فهمناها مزيان. إلا قالك بير جول اونتر دو بورن ها الرولاسيون اللي كتخدم بها، وإلا قالك بير جول بور كوبلاج اون ايطوال وما قالش كونتر دو بورن كتخدم بهاد الرولاسيون. دونك فهاد ليكزيرسيس ردو مع البال مزيان، راه كتصيد لي بير جول، وهاد البير جول الا كانت خطا راه كيجيو من وراها اسئله، الا كانت خطا الاسئله اللي من وراها كيكونوا خطا، وإلا كانت صحيحه بيان سور ليكزيرسيس يكون صحيح. دونك راه مهم هاد السؤال بزاف، عقلو مزيان. الا حد ديك الكوبلاج، دونك بروميير كيسيون كيقولك ديتيرمين الكوبلاج، الا راه تبدا الكوبلاج واش ليطوال ولا تريونغل. الا كان اون ايطوال كتشوف ثاني واش قال لك اونتر دو بورن، ها الرولاسيون كتخدم بها. الا قال لك غير بيرت جول بور كوبلاج اون ايطوال كدير لي بير جول تيغال 3 ار اي او كار. وضحت مزيان. تري بيان. دونك دابا غنكملو الكور ديالنا. دابا كوبلاج اون تريونغل مونتاج. فوالا ريبريزونطاسيون كوبلاج اون تريونغل، يعني بحال هاد الشكل كتشوفو نتوما في الكور او بيان في الكلاس سيدي بكم بروف. وهذا هي بحال هي الموديفيكاسيون ديالو، كنديرو بحال هاد الشكل هذا ملي كنبغيو نخدمو الكوبلاج ديال الموتور. يعني في البلاكابون كيكون عندي بحال هاد الشكل. دونك غادي نشوفو في هاد الفيديو اللي جاي باش نفهمو مزيان. ودابا غادي نفهمو شنو هو الكوبلاج اون تريونغل. دونك غنشوفو البريزونطاسيون ديال الكوبلاج اون تريونغل كيف ما كتشوفو في الكلاس كيديروا لكم البروف. دابا ديالي هي R1 R2 et R3. Voilà. Phase 1, phase 2
phase 3. Donc le courant اللي كيخرج من l'alimentation قلنا هو الكورون دو لين I1 courant I2 et le courant E3. مي دابا قلنا الكورون دو لين هو الكورون كيخرج من l'alimentation، الكورون دو فاز هو الكورون اللي كيدخل ليا ريسبتور. دونك هاد الكورون هو J1 كورون J2 كورون J3. واضح؟ دونك دابا غنديرو لي طونسيون. Tension E1 2, tension I2 3, voilà هو هذا، و tension E3 1. فوالا. دونك انا علاش ما درتش طونسيون سامبل هنايا؟ حقاش عندي طونسيون اونتر فاز اي فاز في الكوبلاج تريونغل ما كنحتاجش النوتر، لان النوتر ما عنديش. عندي 3 فاز، فاز 1 هو هذا، عندي فاز 2 وعندي فاز 3. كيف ما لاحظتوا في الكوبلاج تريونغل ما كنحتاجش النوتر، عندي غير لي فاز. دونك ملي كيكون عندي لي فاز كندير طونسيون كومبوزي. علاش طونسيون كومبوزي؟ لان الطونسيون كومبوزي هو الطونسيون اونتر فاز اي فاز. دونك نتمنى نكونوا ضبطنا الديفيرونس اونتر كوبلاج اون ايطوال اي كوبلاج اون تريونغل. كوبلاج اون ايطوال يكون عندي طونسيون اونتر فاز اي نوتر، بارابور كوبلاج اون تريونغل يكون عندي الطونسيون اونتر فاز اي فاز، يعني طونسيون كومبوزي. فهمتوا شنو هو لا ديفيرونس؟ تري بيان. دونك هاد الطونسيون هذا فوالا، مثلا هاد ليليمون هادي، هاد البورن عند داخل ليا فاز، وهاد البورن تاني هنا داخل ليا فاز. ميم شوز هاد ليليمون هنايا داخل ليا فاز وهنايا فاز، هاد ليليمون تا هي فاز هنايا فاز. دونك فهمنا شنو هو الكوبلاج اون تريونغل. دونك هذا غير البريزونطاسيون ديال الكوبلاج اون تريونغل. وبالنسبه للبلاكا بورن ديال الموتور كيفاش كنديرو كوبلاج اون تريونغل غادي نشرحوها دابا. دونك فوالا لاليمونطاسيون، فاز 1 فاز 2 فاز 3. دونك النوتر قلنا ما كنحتاجوش. دونك هذه هي البلاكا بورن ديال الموتور، كنديرو 3 بوبين I1 V1 W1. Donc U1 I2 V1 V2 W1 W2. واضح؟ تري بيان. دونك قلنا هاد الاولين كنديرو لاليمونطاسيون فاز 1 فاز 2 اي فاز 3. بالنسبه لهادو قلنا كنديرو لهم لي باغيت. بالنسبه ليطوال درناهم بحال هكا، اما دابا التريونغل غنديرو لهم بحال هكا. واضح؟ تري بيان. دونك علاش درنا ليهم بحال هكا؟ لان كيف ما شرحنا في البريزونطاسيون ديال كوبلون تريونغل كان شاك اليمون كيكون عندنا اونتر فاز اي فاز. راه ميم شوز بارابور ايسي. بالنسبه لهاد البوبين هادي، هاد البورن داخل ليها فاز، وهاد البورن هو هاد داخل لنا الاحمر حتى هنا غادي فاز. بالنسبه للبورن الثانيه هنايا داخل ليها فاز، وفهاد البورن الثاني داخل فاز. البورن الثالثه ميم شوز، هنا داخل فاز وهنا ثاني داخل ليا فاز. دونك شاك بوبين عندنا اونتر فاز اي فاز. دونك هذا هو لو كوبلاج اون تريونغل. بالنسبه للكوبلاج اون ايطوال كيكون عندي اونتر فاز اي نوتر. دونك كتبوا الخاصيه باش تعقلوا ليها. دونك لو طونسيون entre les bornes de chaque bobine, c'est la tension composée, parce que c'est la tension entre phase et phase. واضح؟ دونك لو طونسيون اونتر
بورن دو شاك بوبين، يعني هاد البورن ولا هاد البورن سي لا طونسيون كومبوزي. عندنا هنا طونسيون كومبوزي اونتر لي بورن دو شاك بوبين. علاش؟ لان واحد طونسيون اونتر فاز اي فاز، هنايا فاز وهنايا فاز. ميم شوز بس في البوبين الثانيه فاز اي فاز، البوبين الثالثه فاز اي فاز. دونك واضح، هادي عقلوا عليها مزيان. دونك في الموتور كيقول لك الطونسيون اونتر دي بوبين خاص دائما يكون عندي طونسيون سامبل. البوبين دائما خاصني نعطيها الطونسيون صغير، حقاش الا عطيتها واحد الطونسيون كبير الموتور غيتحرق ليا. دونك دائما الموتور اي بوبينه خاصني نعطيها طونسيون سامبل. باغ اكزومبل في الاكزيرسيس كيقول لك عندي مثلا ان ريزو طونسيون ديالو 200 فولت 380 فولت. دونك فين هو طونسيون سامبل وطونسيون كومبوزي؟ دونك هذا هو الطونسيون كومبوزي. علاش؟ دائما الطونسيون كومبوزي هو الكبير والطونسيون سامبل هو الصغير، هذه عقلوا عليها. طونسيون كومبوزي هو الكبير، طونسيون سامبل هو الصغير. دونك فين اللي خاصنا نعطي هنايا لي بوبين؟ فين هو الطونسيون اللي خاصنا نعطي للبوبين؟ بيان سور خاصنا نعطي هو الصغير، هو 220. دونك عندي الريزو قلنا هو 220 فولت 380 فولت. وبالنسبه للموتور يعني في البلاك سيناليتيك ديالو موتور عندي 220 فولت 380 فولت. كنا الموتور دائما كناخدو الطونسيون الصغير. علاش؟ باش ما نحرقوش لي بوبين. دائما خاصنا دونك هذا هو الطونسيون كومبوزي، هذا هو الطونسيون سامبل. الموتور هذا هو اللي خاصنا نعطيه، دائما كنشدو الطونسيون سامبل. وبالنسبه للريزو كنشدو الطونسيون كومبوزي. واحد القضيه دائما كتعطى في الاكزيرسيس، كيعطيك مثلا الطونسيون ديال الريزو وكيعطيك الطونسيون ديال الموتور وكيقول لك حدد لي الكوبلاج، واش كوبلاج اون ايطول ولا كوبلاج اون تريونكل. دونك هادي غادي نجاوبوا عليها دابا وعقلوا عليها مزيان، غادي تفكوا مزيان من داك المشكل اللي كيلقاو بزاف ديال الستاجير. دائما في الاكزيرسيس كيتلفوا منك كيعطي بحال هكا الطونسيون ديال الريزو ولا الطونسيون ديال الموتور وكيقول لي حدد لي الكوبلاج ديال الموتور، واش كوبلاج اون ايطول ولا كوبلاج اون تريونكل. هادي عقلوا عليها مزيان. الا كان عندي طونسيون سامبل ديال الموتور هو هذا، كنشد جوج ديال لي طونسيون سامبل ديال الموتور والطونسيون كومبوزي ديال الريزو. الا كانوا بحال يعني عندهم لو ميم فالور كيكون كوبلاج اون تريونغل، والا كانوا ديفيرون راه كوبلاج اون ايطوال. عقلوا ليها، كنشدو الطونسيون سامبل ديال الموتور والطونسيون كومبوزي ديال الريزو. الا كانوا بحال راهم اون تريونغل، الكوبلاج اون تريونغل. والا كانوا ديفيرون الكوبلاج اون ايطوال. هذه خاصيه غادي نحتاجوها في التمارين وعقلوا عليها مزيان، غادي نذكركم بها. الا بغينا نعرفوا لو تيب ديال الكوبلاج كنشدو الطونسيون كومبوزي ديال الريزو وكنشدو الطونسيون سامبل ديال الموتور. الا كانوا بحال كوبلاج اون تريونغل، والا كانوا ديفيرون كوبلاج اون ايطوال. علاش؟ لان هنا في لاليمونطاسيون دونك في البريزونطاسيون دو كوبلاج اون تريونغل هنا في لاليمونطاسيون تيعطيوك عندنا 3 فاز. دونك كيكون عندي واحد طونسيون كومبوزي اونتر فاز اي فاز، فاز اي فاز هو طونسيون كومبوزي. ولكن بالنسبه للبوبين دائما خاصني نعطي طونسيون سامبل في. دونك فوالا هاد البوبين هادي هي عندي هي فاز اي فاز، واش غادي نعطي طونسيون كومبوزي الموتور غيتحرك. دونك هنا تيكون عندي العلاقه ما بين الطونسيون سامبل والطونسيون كومبوزي كيكونوا متساويين، كيكونوا ايغو. فوالا U تيغال في. بالنسبه للكوبلاج اون ايطوال يو اش كتساوي؟ اي كتساوي غاسين 3 فوا في. دونك هذا هو لا ديفيرونس. دونك غنديرو هنايا واحد الطابلو فيه لي ديفيرون كوبلاج ايطوال. هنايا تريونغل. دونك بالنسبه للايطوال طونسيون كومبوزي تيغال كوا؟ تيغال غاسين 3 فوا طونسيون سامبل. بالنسبه للتريونغل طونسيون كومبوزي تيغال طونسيون سامبل. هذه بالنسبه للطونسيون. بالنسبه للكورون، لو كورون دو لين بالنسبه كورون دو لين تيغال كورون دو فاز. بالنسبه للتريونغل الكورون دو لين تيغال غاسين 3 فوا كورون دو فاز. دونك فهمنا دابا شنو هو لا ديفيرونس اونتر كوبلاج ايطوال اي كوبلاج تريونغل. و طونسيون في الكوبلاج اون ايطوال طونسيون كومبوزي تيغال غاسين 3 فوا طونسيون سامبل. بالنسبه للتريونغل عندي طونسيون كومبوزي تيغال طونسيون سامبل. بارابور لي كورون، لو كورون دو لين في الكوبلاج اون ايطوال تيغال كورون دو فاز،
والكورون دو لين بالنسبه للكوبلاج اون تريونغل تيغال غاسين 3 فوا الكورون دو فاس. دونك عقلوا على هاد الطابلو هذا، يعني هذا هو اللي كيشمل ليا لا ديفيرونس اونتر الكوبلاج ايطوال و كوبلاج اون تريونغل. دونك في ليطوال لقينا طونسيون كومبوزي تيغال غاسين 3 فوا طونسيون سامبل. بالنسبه للتريونغل لقينا طونسيون كومبوزي تيغال طونسيون سامبل. دونك هذه مهمه بزاف، عقلوا ليها مزيان. في اي اكزرسيس كيعطيك واحد دو طونسيون بور لوريزون والطونسيون ديال الموتور، كيقول لك حدد ديال الكوبلاج، واش كوبلاج اون ايطوال ولا كوبلاج اون تريونغل. دونك حنا ما كنبقاوش غير كنقمروا واش مره ايطوال مره تريونغل مره ايطوال مره لا، عندنا واحد الغاية كنخدموا بها. كناخذوا الطونسيون الصغير ديال الموتور اللي هو 220 ولا 127 ولا على حساب لي دوني اللي كيعطيونا في الاكزرسيس، وكناخذوا اكبر طونسيون بالنسبه للغيزون، وكنديروا واحد الكومباريزون بيناتهم. الا كانوا ايغو راه كيكون كوبلاج شنو هو تريونغل، الا كانوا ديفيرون كوبلاج اون ايطوال. دونك نتمنى دابا نكونوا فهمنا مزيان كوبلاج تريونغل. قلنا بالنسبه للطونسيون كومبوزي هو الطونسيون سامبل، والكورون دو لين تيغال غاسين 3 فوا الكورون دو فاز، لان هاد بالنسبه لهذا الريسيبتور هاد ليليمون ار 1 راه ما غاديش تدخل لي اي 1، هنا راه كاينه واحد النود راه غيتفرق ليا، غادي يمشي لي جي 1 و جي 2. واضح؟ دونك بالنسبه لليطوال راه لقينا اي 1 راه هي جي 1، الكورون اللي كيجي ليا من لا لين راه هو اللي كيدخل ليا الريسيبتور. بالنسبه للتريونغل لا، الكورون اللي كيدخل ليا لا لين كيتقسم، كاين هنا واحد النود. دونك الكورون دو لين تيغال غاسين 3 فوا الكورون دو فاز. دونك دابا غنكملوا الكور. بالنسبه للريلاسيون اونتر لي كورون دو فاز اي كورون دو لين، الا شفتو هنا بالنسبه ليطوال لقينا الكورون دو فاز تيغال الكورون دو لين، اما هنايا الكورون دو لين تيغال غاسين 3 فوا الكورون دو فاز. دونك كاين واحد ديفيرون ما بين كوبلاج ايطوال و كوبلاج تريونغل. دونك هادشي شرحنا في الفيديو ديال كوبلاج تريونغل. البويسونس فوالا هنايا البويسونس تيغال 3 فوا طونسيون كومبوزي فوا كورون دو فاز فوا الفاكتور دو بويسونس، ولكن فينالمون بور لو كوبلاج تريونغل بويسونس اكتيف تيغال بي غاسين 3 فوا اي فوا كوس في. الا لاحظتوا هاد الريلاسيون ديال البويسونس هي نفسها اللي شفنا في ليطوال. دونك البويسونس اكتيف و رياكتيف و البويسونس ابارون ما كيتبدلوش ليا سوا في ليطوال سوا في التريونغل. واضح؟ دونك نشوفوا الديمونستراسيون ديالها. دابا غادي نشرحوا لا بويسونس بور كوبلاج اون تريونغل. دونك دايما كيف ما كنعرفوا البويسونس بور ان اليمون تيغال هو لو طونسيون، لان خدينا اي اليمون عندنا طونسيون يو، مثلا خدينا هاد ليليمون هادي ار 1 طونسيون يو فوا لو كورون اللي غيدخل ليا هو الكورون دو فاز فوا لو فاكتور دو بويسونس. ولا بويسونس بور phase 1, donc puissance pour 3 les éléments, il y a notre triphasé, P est égal 3, P1 est égal 3 fois le courant, fois la tension, fois le courant de phase, fois le facteur de puissance. Voilà. Donc P est égal 3, tension composée, courant de phase, fois le facteur de puissance. On a le courant de ligne في التريانغل I تيغال غاسين 3 فوا الكورون دو فاز، يعني الكورون دو فاز هو الكورون دو لين سي غاسين 3. دونك غادي نعوضو بيه فهاد الريلاسيون 3 فوا لو طونسيون كومبوزي، قلنا الكورون دو فاز هو الكورون دو لين سيغ غاسين 3 فوا لو فاكتور دو بويسونس تيغال غاسين 3 كاري، يعني الكاري كيحيد مع الغاسين بحال ما درت والو، فوا لو طونسيون كومبوزي فوا لو كورون دو لين سيغ غاسين 3 فوا لو فاكتور دو بويسونس. دونك غاسين 3 كاري هي غاسين 3 فوا غاسين 3 فوا لو طونسيون كومبوزي فوا لو كورون دو لين سيغ غاسين 3 فوا لو فاكتور دو بويسونس. دونك نسامبليفيو بواحد الغاسين 3 غتبقى ليا غاسين 3 لو كورون كومبوزي كورون دو لين et le facteur de puissance. Donc c'est la relation finale pour couplage en triangle. Donc il a في الكوبلاج en étoile لقينا لو ميم relation. Donc puissance active réactif apparent راه كتبقى لو ميم relation سواء في ليطوال سواء في التريونغل. دونك هذه غير شفنا الديمونستراسيون. غير في ليطوال لعبنا بالطونسيون كومبوزي كانت عندنا يو تيغال غاسين 3 فوا في، بالنسبه للتريونغل لعبنا بلي كورون قلنا يو تيغال غاسين 3 فوا جي. هذا هو لا ديفيرونس. دونك الديفيرونس كاين في الطونسيون
وفي الكورون. اما بالنسبه للبويسونس كيبقاو هما النيت كيتبدلوش سوا في ليطوال سوا في التريونغل. البويسونس اكتيف رياكتيف ابارون كيبقاو هما النيت. اللي كيتبدل ليا كاين ديفيرونس في لي بيرت جول، وكاين ديفيرونس في لي طونسيون، وكاين ديفيرونس في لي كورون. يعني هادو ثلاثه الحوايج هما اللي كاين الفرق في ما بين ليطوال وما بين التريونغل. اما البويسونس راه هما النيت. دونك نكمل الفيديو من بعد ما فهمنا البويسونس باش نعرفو. دونك دابا وصلنا لبيرت بار فيت جول ديال التريونغل. دونك ما غنديرو نفس الطريقه كيف ما درنا في ليطوال باش نفهمو مزيان البير جول بور 3 فاز و البير جول اونتر دو بور. دونك نخليو هاد الفيديو باش نفهمو مزيان. دونك دابا غادي نفهمو لي بيرت جول بور كوبلاج اون تريونغل. دونك عندنا البيرت جول كيف ما كنعرفو ان اليمون هو ار اي او كار. دونك هنا عندنا ليليمون هو ار، مي الكورون اللي غيدخل ليها راه هو جي. دونك هذا غيدخل ليه جي 1، هذا غيدخل ليه جي 2، هذا غيدخل ليه جي 3. دونك هاد ليليمون يدخل ليه جي، دونك هي ار جي او كاري بوغ ان اليمون. مي دابا عندنا ريسيبتور تريفازي فيه 3 اليمون، يعني بير جول تيغال 3 ار جي او كاري. هادي هي لي بير جول بور كوبلاج اون تريونغل. الا قال لك كالكولي لي بير جول بور كوبلاج اون تريونغل هي هادي. ولكن رولاسيون اونتر كورون دو لين اي كورون دو فاز، قلنا كورون دو لين هو غاسين 3 فوا كورون دو فاز، يعني البير جول تيغال 3 فوا ار جي هي كورون دو لين سيغ غاسين 3 او كاري تيغال 3 ار اي او كاري سيغ غاسين 3 او كاري. دونك غاسين غادي يحيد ليا مع الكاري غتبقى ليا 3 ار اي او كاري سير 3. غنسامبليفي بهاد 3 غتبقى ليا ار اي او كاري. واضح؟ دونك بالنسبه للبير جول لقيتها ار اي او كاري، وفي ليطوال لقيتها هي ار اي او كاري. هاديك ار اي او كاري لقيتها بوغ ان اليمون، مي دابا بوغ 3 اليمون يعني بيرت جول توتال هي ار اي او كاري. هنا كاين ديفيرون ولا مكاينش؟ كاين ديفيرون. دونك هادي الا قال لك كالكيلي لي بير جول بور كوبلاج اون تريونغل هي ار اي او كاري. مي الا قال لك كالكيلي لي بير جول اونتر دو بورن، يعني الا بغينا نكالكيليو اونتر دو بورن عندنا ار بريم تيغال كوا تيغال هي 2 سير 3 ار. مثلا شدينا هاد البورن وهاد البورن، بغينا لا ريزيستونس ايكيفالون اونتر دو بورن. شحال عندي هنا؟ عندي 3 بورن، دونك بغيت انا اونتر دو بورن يعني هي 2 سير 3 جوج ريزيستونسات على 3 ار. هذه هي ار ايكيفالون اونتر دو بورن بور كوبلاج تريونغل. اما بور كوبلاج ايطوال راه لقينا ار بريم تيغال 2 ار. بالنسبه للتريونغل ار بريم هي 2 سير 3 ار. فوالا. دونك دابا غادي نخرجوا هاد ار ونعوضوها في الرولاسيون ديالها. حنا عندنا بير جول بور كوبلاج تريونغل شنو لقينا هي ار اي او كاري. فوالا. دونك هنا ار شحال كتساوي ليا؟ هي 3 سير 2 ار بريم. دونك هنا بير جول كتساوي ار اي او كاري، غادي نعوض هاد ار هي 3 سير 2 ار بريم اي او كاري. دونك كتبو كيف ما كتبنا في ليطوال بيرت جول بور كوبلاج en triangle est égal à RI au carré. Et perte joule pour couplage en triangle entre deux bornes per joule est égal 3 sur 2 R prime et au carré. شي اللي قال لك بير جول اونتر دو بورن راه بحال لي طور بحال التريانغول، دائما تخرج لك 3 سير 2 ار اي او كاري. ولكن الفرق فين كاين؟ الفرق ملي كيقول لك عطاني البير جول ديال الكوبلاج، يعني الا كان اون ايطوال لقيناها 3 ار اي او كاري، ولا كانت اون تريانغول راه هي ار اي او كاري. غادي نعاود، الا قال لك عطاني البير جول بور كوبلاج اون ايطوال تيغال 3 ار اي او كاري، ولكن بور تريانغول هي ار اي او كاري.
دونك كاين فرق. ولكن اللي قال لك بير جول اونتر دو بورد راه بحال ليطوال بحال التريونغل، دائما 3 سير دو ار اي كاري بحال سوا في ليطوال سوا في التريونغل اونتر دو بورد سوا في. دابا وصلنا لواحد المرحله اللي هي مهمه، روليفمون دي فاكتور دو بويسونس اون تريفازي، كوبلاج دي كوندونساتور اون تريونغل. دابا غنشوفو اون تريونغل ابخي غنشوفو اون ايطوال. دونك لا بقيتو عاقلين في الفورماسيون ديال الكتريسيتي في الموديل ديال كورون التيرناتيف لا بارتي ديال المونوفازي، شفنا كيفاش كنديرو ليفمون دي فاكتور دو بويسونس اون مونوفازي. درنا ديمونستراسيون ديال هاد الرولاسيون هادو. مي دابا عندنا تريفازي، يعني خاصنا نديرو 3 كوندونساتور. في الاول كان عندنا فاز باغ اكزومبل هاد 1 هي فاز 1 وهاد 2 هي النوتر، دونك كنا كنديرو واحد الكوندونساتور اون باراليل مع هاد لانستالاسيون هادي وكنحسبو كيفاش كنروليو الفاكتور دو بويسونس. دابا عندي تري فاز، يعني خصني ندير 3 كوندونساتور، يعني ما بين فاز 1 و فاز 2. فوالا لو كوندونساتور، فوالا لو كوندونساتور انتر فاز 1 اي فاز 3 كاين هاد الكوندونساتور هذا، وما بين فاز 2 و فاز 3 كاين هاد الكوندونساتور هذا. واضح؟ دونك pour une phase d'un condensateur, on a puissance réactive de condensateur ici au carré oméga. Mais pour 3 condensateurs, كنضربو هاد الرولاسيون دو QC1 fois 3 لأن 3 سي au carré oméga. حنا كنعرفو بأن كي دو سي تيغال كي موان كي بريم، دونك كي دو سي نعوضو بالرولاسيون ديالها. كي ميم شوز هادشي ديجا شفناه في البارتي ديال المونوفازي، اللي مفهمش مزيان رجع الفيديو ديال البارتي ديال المونوفازي باش يفهم مزيان. بي تيغال طونجونت في موان بي طونجونت في بريم. ابري كنخرجوا على كاباسيتي دي كوندونساتور، يعني اون تريونغل كتكون مقسومه على 3. دونك بالنسبه لليطوال ما كاينش اختلاف ما بينها وما بين المونوفازي. دونك الرولاسيون ديال الكاباسيتي دي كوندونساتور بور رولفي لو فاكتور دو بويسونس كتبقى هي النيس بحالها بحال ديال المونوفازي. علاش؟ لان درنا كوندونساتور عندنا كل ليليمون غادي يكون ما بين فاز اي نوتر. دونك ما غاديش نضربوها، ما غاديش سي غضرب في 3 غاسبا كيما هي النيس بحال المونوفازي. Donc la capacité des condensateurs en étoile supérieure à 3 fois la capacité des condensateurs en triangle. إلا لاحظتوا عندنا هنايا la capacité en triangle مقسومة على 3، أما في l'étoile لا، يعني la capacité ديال l'étoile كبر 3 المرات من la capacité ديال triangle. Donc دابا غنشرحوا relèvement des facteurs de puissance en triphasé. Donc في البارتي ديال الالكتريسيتي شفنا كيفاش كنروليفيو الفاكتور دو بويسونس بوغ انستالاسيون مونوفازي. دابا غنشوفو كيفاش نروليفيو الفاكتور دو بويسونس بوغ انستالاسيون تريفازي. دونك غنشوفو دو بارتي كوبلاج اون تريونغل، كوبلاج اون ايطوال. البارتي الاولى كوبلاج دي كوندونساتور اون تريونغل. دونك فوالا عندي واحد ريسيبتور تريفازي par exemple un moteur synchrone, récepteur triphasé. عنده 3 فاز. دونك في التريانغول ما كنحتاجوش النوتر ياك. très bien. phase 1 phase 2 et phase 3. دونك قلنا نديرو كوندونساتور entre 2 phases. Voilà. كنديرو كوندونساتور entre 2 phases. يعني عندي phase 1 phase 2. فوالا ها هو phase 1 و phase 2 وهذا عندي كوندونساتور. ما بين phase 1 و phase 3. phase 1 et phase 3 عندي كوندونساتور. ما بين phase 2 و phase 3. فوالا phase 2 phase 3 كوندونساتور. très bien. Donc بالنسبة puissance réactive pour un condensateur QC1 égale quoi? Il y a CI au carré oméga. Mais qui le sait pour 3 condensateurs égale 3 QC1. Il y a 3 CI au carré oméga. Je vais vous dire qui de C égale quoi? Qui de C égale Q moins Q prime. Qui y a C et au carré
باردون كي دو سي قلنا هي 3 سي او كاري اوميغا 3 سي اي او كاري اوميغا وكي بي تونجونس في موان كي بريم هي بي تونجونس في بريم. دونك اللي بغينا سي هي بي تونجونس في موان بي تونجونس في بريم سير 3 اي او كاري اوميغا. دونك باختصار بي فاكتوريال تونجونس في موان تونجونس في بريم سير 3 اي او كاري اوميغا. دونك الا بقيتو عاقلين في لابارتي ديال المونوفازي الرولاسيون باش كنفاكتورو باش كنامليورو لا كاباسيتي دو كوندونساتور ما تتكونش عندي هاد ثلاثه هنا، تكون عندي بي طونجونسي موان طونجونسي بريم سيغ اي او كاري اوميغا. دابا يعني ولات عندي على ثلاثه، يعني الكوبلاج اون تريونغل صغر ثلاثه المرات على الكوبلاج اون ايطوال، لان الكوبلاج اون ايطوال عنده نوتر، يعني الكوندونساتور كيكون عندي انترفاز اي نوتر، يعني كيبقى بحال المونوفازي. بالنسبه للكوبلاج اون ايطوال الرولاسيون ديال بوك اميليوراسيون لا كاباسيتي دو كوندونساتور نفسها بحال البارتي ديال المونوفازي. بالنسبه للتريونغل كتقسم لينا على ثلاثه. دونك رولاسيون باش كنامليورو لا كاباسيتي دو كوندونساتور بور تريونغل صغيره ثلاثه المرات على ليطوال. دونك نتمنى نكونوا فهمناها مزيان. دابا نكملوا الدرس. دونك فوالا دابا غنشوفوا واحد الريزيمي ديال رولاسيون اونتر كوبلاج ايطوال اي كوبلاج اون تريونغل. دونك قلنا رولاسيون اونتر لي كورون دو فاز اي الكورون دو لين. بالنسبه للكوبلاج ايطوال اون الكورون دو لين تيغال كورون دو فاز. كورون دو لين هو اي، كورون دو فاز هو جي. دونك في ليطوال كوبلاج ايطوال اون كورون دو لين ايغال كورون دو فاز. مي في كوبلاج اون تريونغل اون كورون دو لين تيغال كورون دو فاز فوا غاسين 3. دونك هنا فين كاين الاختلاف؟ كاين الاختلاف في لي كورون في لي طونسيون في لي بير جول. بالنسبه للرولاسيون اونتر طونسيون كومبوزي اي طونسيون سامبل، اون طونسيون كومبوزي في الكوبلاج ايطوال تيغال طونسيون سامبل فوا غاسين 3. اما في الكوبلاج تريونغل يو تيغال في. دونك نمشي غاسين 3 كاين واحد الخطا غادي نصحو. Voilà, tension composée pour le couplage en triangle U égale V. Donc شفنا الاختلاف كاين في الكورون في التونسيون. كورون نعاود الكورون دو لين pour couplage étoile égale كورون دو فاز. مي كورون دو لين في couplage triangle égale كورون دو فاز fois racine 3. دابا tension composée couplage étoile égale tension simple fois racine 3. Mais tension composée pour couplage en triangle égale tension simple. بالنسبه للبويسونس كيف ما شفنا في قبل دائما بحال سوا في ليطوال سوا في التريونغل دائما بويسونس اكتيف راه هي غاسين 3 فوا طونسيون كومبوزي فوا الكورون دو لين فوا الفاكتور دو بويسونس. بويسونس رياكتيف دائما غاسين 3 فوا طونسيون كومبوزي فوا الكورون دو لين فوا سينيس في. بويسونس ابارون دائما غاسين 3 فوا طونسيون كومبوزي فوا الكورون دو لين سوا في التريونغل سوا في ليطوال. واضح؟ دونك هادشي ديجا شفنا في الفيديوهات وشفنا الديمونستراسيون ديال الرولاسيون. دابا غنشوفو ريزيستانس ايكيفالون. ريزيستانس ايكيفالون تي شفناها في لابارتي ديال بيرت جول سوا في الكوبلاج ايطوال سوا في الكوبلاج تريونغل. دونك هذا مجرد تلخيص، يعني ار تيغال 2 زد بالنسبه للكوبلاج ايطوال، وهذا ار تيغال 2 سير 3 فوا زد بور كوبلاج تريونغل. دونك هنايا لي بيرت جول عقلوا على هاد البارتي هادي راه مهمه بزاف. دائما الا قال لك عطيني البيرت جول بور كوبلاج اون ايطوال كدير 3 زد اي او كاري. مي الا قال لك عطينا بيرت جول بور كوبلاج ايطوال اونتر دو بورن كدير هي 3 سير 2 ار اي او كاري. يعني الا قال لك اونتر دو بورن 3 سير 2 ار اي او كاري سوا في ليطوال سوا في التريونغل. مي الا قال لك غير بيرت جول بور كوبلاج ايطوال هي 3 زد اي او كاري. هاد الرولاسيون هادي. وإلا قال لك بيرت جول بور كوبلاج تريونغل بي تيغال زد اي او كاري. عرفنا دابا امتى كنستعملوا العلاقات بربعه. دونك الا قال لك دو بورن هي 3 سير 2 ار اي او كاري سوا في ليطوال سوا في التريونغل. دائما بير جول راه هي 3 سير 2 ار اي او كاري بور. الا قال لك اونتر دو بورن، الا قال لك عطيني ار ديال ار كيفالون اونتر دو بورن. مي غير الا قال لك بير جول ديال الكوبلاج سوا ليطوال سوا التريونغل كتعرف الا كان ليطوال راه كدير
هي 3 زائد او كاري، كانت تريانغول راه هي زائد او كاري. دونك في هذه النقطة هذه غنكون انتهينا. دونك نقف على هذا الحد لنكمل فيما بعد، باش نبداو ان شاء الله في موديل جديد، يعني في سواء في لي ماشين ولا الترانسفورماتور. دونك نقف على هذا الحد نكمل فيما بعد، ولذلك الحين نستودعكم الله لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.